لا عزا ولا عند جنازته تشيله، أعادينا شالوا نعش شيعته، مروا بالنساء تطلع. أنا دائما أذكر هذا الكلام، يقول هذا الشاعر: العرب يا محمد الخالات عازتها عازة. أنت قاعد قبال الإمام ولا جليل، الله ينطيك العافية حبيبي. اي هنا قبال الإمام شوية، خلنا نون. والله مهضومين مهضومين يا باب الحوائج، مظلومين يا سيدي. ادركنا اشفع سيدي للعراق يا باب الحوائج. الله أكبر. يقول له يا محمد الخالة